بسم الله والحمد لله وصلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ النهاردة هنواصل سلسلة اللي هي العناية بالجسم وبالبشرة. النهاردة هنعمل طريقة عمل المخمرية. المخمرية دي بتدي تحضير للجسم فظيع وترطيب، وبتدي ريحة كده حلوة، وتحس ان هي بتدوم معاك على طول، وتحس بالانتعاش طول اليوم، وجميلة جدا. تستخدم للعرايس واي حد دلوقتي بيستخدمها، ان شاء الله موجودة في مراكز التجميل كتير، وممكن تعمليها في البيت بكل سهولة. هوريك الطريقة ان شاء الله دلوقتي. اول حاجة هنحتاج ايه؟ هنحتاج حجر مسك. حجر المسك ده ب5 جنيه بس يعني، وشوف الكمية اللي هتعملها لك قد ايه. انتي هتشتريها بمركز التجميل هتلاقيها بمبلغ وقدره، لكن انتي لو هتعمليها في البيت هتبقى عارفة انتي حاطة ايه، الحاجة اللي هي على ذوقك انتي، العطر اللي انتي بتحبيه كده يعني. حجر مسك عملنا نصه، بشرناه وخلينا نصه عشان احنا مش هنحتاج الا اكتر من كده. واي علبة كريم مرطب عندك انتي جايباها، فازلين ماشي، كريم جليسريد ماشي، اي كريم مرطب. ومعانا بقى ايه تركيبة العطر اللي انت عايزاها. ده عطر تركيب متركب، وهنبتدي ان شاء الله. اول حاجة هنحط، هي سهلة جدا وما بتاخدش اي مجهود، وبتتعمل في ثواني. ممكن تستخدميها على طول، اخر ما تعملي اخر ما تستخدميها. بالنسبة للفازلين، لو هتعملي بالفازلين لازم تسيحيه على النار الاول. تسيحيه على النار الاول عشان ايه؟ يبتدي يعمل معاك كده. جبنا علبة كريم اهي، نحط عليه الحجر. انتي لو عايزة تعمليه على حمام بخار، خلي بالكم حمام بخار ما ينفعش تعملوها على النار كده على طول، تتحرق منه. هنقلب اهي. نفضل نقلب كده لحد ما تدوب. بعد ما اتقلبت معانا كده، لو عندك اي زيت، لو حابه زيت اللوز لو تستخدميه لجسمك تبقى تستخدمي زيت اللوز المر. لو هتستخدميه لشعرك قصدي، تبقى اللوز المر. لو لجسمك يبقى الحلو، عشان طبعا انتوا عارفين المر للشعر والحلو للبشرة. هنحط معلقة، قلب. هنجيب بقى التركيبة بتاعتنا، نحطها. ريحة جميلة. تبقى وصفة سهلة وتعمليها في البيت ومش مكلفة عليكي جدا، ولو خلصت ممكن تستخدميها تاني، عشان زي ما انتوا شايفين الحجر المسك فرد نصه، وريحة البرفان بيبقى في أي بيت يعني، في أي عند أي ست تلاقيه موجود، مش محتاج. نحطه على النار يسيح مع بعض المكونات ونرجع لكم تاني. حطيتها على حمام بخار، بقت بالطريقة دي. حطها بقى في أي علبة عندك تكون فاضية، تحطيها في التلاجة. كل ما تيجي تستخدميها اهي، حطيها بقى بعد ما تستخدم، يا اما بعد التشطيف على طول تيجي حطاها، يا اما بقى
كل ما تعملي حمام مغربي مثلا تدهني جسمك هترطب جسمك جدا، وهتدي نعومة جامدة، وفي نفس الوقت هتبقى الريحة معاكي جميلة جدا وتستمر معاكي 3 أيام على الأقل يعني. اهو شايفين؟ ماشي. يا ريت اللي عجبه الفيديو يعمل لايك ويضغط اشتراك اسفل القناة. استنى ان شاء الله من كل جديد بالنسبة لوصفات التجميل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.